السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وهنا من استوديو الدوحة. والله ما انا هذا، والله جني كان لابسني بوقتها، ما اعرف، يمكن جني كان لابسني. المهم حبيت اكتب لكم شعر عن ابو الخبز او ابو الصمون. لهالدرجة كنت اني فارغ. شباب، احنا هسه ضاربين دوام. بابا، انا كنت ضارب دوام، وهسه من حقك انت تشبعني كتل. يعني كنت ادخن وضارب دوام، واتمنى هسه تجي تشبعني كتل. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا وسهلا بكم، حلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. طبعا اليوم راح احب اشارككم بفيديوهاتي القديمة اللي هي اصلا ما موجودة على اليوتيوب، اللي انا مسويهن خاص من الفشله، اللي انا كل ما اريد اشوفهن اخاف، اتردد هيك، يعني ما شي يصير بيه، يصير عندي جالي، يعني من اشوف معقول اقول هذا اني؟ فبما انه انتم عائلتي الثانية وما احب اضم عليكم شيء، قررت انه اشوفكم هاي الفيديوهات مالتي السرية. يعني حبيت افضح روحي قبل لا يتهكر جهازي وانفضح. هسه شباب خلونا نطب بالفيديو والله يستر. راح اشوفكم اول فيديو نزلته بالقناة مالتي. يعني اذا تشوفون ما ادري، يعني ما اعرف شلون صورته، والله انا اسف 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 اسف. شباب، ضايج طبعا، بعد وين يولي بهالزلق. حبيت اسلم عليكم on the YouTube. شنو كل ساعة. المهم تعرفون العراق ضايج، قاعد هنا بالبيت. لك الشد تحس بربك، كنت تحس اني كنت تحس اني ايش كنت تحس؟ لك بربك كنت تحس، الله عليك. شباب، ضايج طبعا. شلونكم شباب؟ هي بديتها شلونكم شباب؟ طبعا ضايج. يعني اللي كان يشوف هذا الفيديو مالتي هم يتوقع انه انا راح يصير عندي 3 مليون مشترك. بعد وين يولي بهالزلق؟ باع الوجه، باع الوجه، الله عليك. هذا وجه هذا، لك هذا وجه هذا رحمة لبيبيتك. شباب، ضايج. با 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 الراس، بس با الراس، با با. بعد وين يولي با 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 من حفره، با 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 العنجوره، عنجر، با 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 راس روبرتو كارلوس، با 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 غير راس، مش معنجر. هو كله والله العظيم الفيديو هذا حبيت اسلم عليكم on the YouTube. وعلى من تسلم؟ انا بس اريد اعرف، حبيت اسلم عليكم. هو اصلا كان عندي 0 مشترك. وعليكم شباب، وانا هسه رايح للمول، المول منصور، راح اطلع هسه. يعني اعتقد انه جتني جالي، كنت ماكل باميه على فاصوليه راح اطلع هسه. يعني راح اطلع. لا راح اطلع، راح اطلع. ايش ماكل؟ ايش ماكل كنت؟ ايش ماكل كنت؟ باميه، متاكد باميه. هاي مال باميه بيها حتى ثوم. وعليكم شباب، وانا هسه رايح للمول. يعني وما تروح للمول، واحنا شنو ذنبنا؟ انا هسه رايح للمول وما تروح للمول، يعني انا احنا هم شو عليهم مثلا؟ شباب، هسه اني وصلت للمول، راح اطب جوا باشا. كنت اصور، يعني انا هيك يمكن قالب الكاميرا واصور بيها، هيك قالبها واصور بيها، لكن كنت احس. شباب، وهسه وطبيت اني للمول، مول المنصور. شو؟ طبيت للمول المنصور. يلا على اساس طاب للجنة. كاتل روحي، يلا طبيت هسه راح اطب المول المنصور. شباب، انا رايح المول المنصور. شباب، انا يلا هسه راح اطب المول المنصور، وهسه طبيت المول المنصور. ايش تحس؟ انا ايش داحس؟ انت ايش تحس؟ راح اروح احجز للسينما، انتظر اهلي يجون على مود، لانه مصاري وياهم المشايل. وجماله ما شايل فلوس، جماله ما شايل فلوس. هيا با، من كنت تاخذ منه الفلوس؟ ما جوي اهلي، حجزت هسه اني بالسينما، بس بعد ما اعرف شو اسوي. هسه بعد ما اعرف شو اسوي. هسه بعد ما اعرف شو اسوي، يعني مسوي vlog وما اعرف ايش راح اسوي بيه. هسه اني حجزت بالسينما، بعد شوية راح اطب، بعد يمكن تقريبا 19 دقيقه. اشوفكم من اطلع من السينما. bye bye. يا اخي ان شاء الله طبيت للسينما ويطفى جهازك، حتى بعد ما يشوفون انت سويت ورا السينما. ليش؟ ليش ما طفى جهازك؟ بس اريد اعرف. انا اسف يا اني، انا اسف يا اني، بس انت فاشل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وهنا من استوديو الدوحه. لا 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 لا، والله خجلان منكم اني، والله خجلان. اليوم حبيت افتح لكم موضوع عن يا رب يطلع موضوع حلو، يا رب يطلع دا افتح موضوع ذو معنى، يا رب هنا تبدي قناتي ان شاء الله. اليوم حبيت افتح لكم موضوع عن الصمون. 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 طبعا كلمة صمون متكونة من كلمتين، صمون. صمون يعني بعض القمر، هاي من ترجمة بالانجليزي. الله، العالم اينشتاين ايش اكتشف؟ صمون معناها صم moon. تمن هي اصلها تيمن، فصارت تمن. تمن اصلها تيمن. والله ما انا هذا، والله جني كان لابسني بوقتها، ما اعرف يمكن جني كان لابسني. المهم حبيت اكتب لكم شعر عن ابو الخبز او ابو الصمون، شلون ما سموها سموها. يعني انا بس اريد اسال روحي، انت لهالدرجة كنت فارغ تكتب شعر على ابو الخبز وابو الصمون؟ الشعر يقول طبعا my galaxy. ما شنو؟ my galaxy. my galaxy. يعني انت تحسسني طلعت ال iPhone X، ترى Galaxy دوز هم كان عندي. الشعر يقول ابو الخبز عليه كتل، واصل لابو موزة ترى. الله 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 الله، مشيني متاخر انا، ما بي حيل الزم سره. الله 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 الله، نسوان زلم شلعان قلب. الله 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 الله، خدودي صار تك حمر، ومن الخجل ماكل ما اقدر اكمل. ايش ماكل؟ خرا؟ احكي ايش بيك مستحي؟ انت تاكل خرا اصلا يعني. لا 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 لا. نغني لكم هذا الشعر على شكل راب. ابو الخبز على كتل، واصل واصل لابو موزة ترى، مشيني انا متاخر، ما بي حلاني الزم سره. همزين ربك ما سجلتها هالاغنية الفشل، همزين ما سجلتها، همزين ما سجلتها، همزين ما سويت اغنية اسمها ابو الخبز. وبعدين يعني انا صدق دا احكي، يعني هسه يعني انا صدق دا افرج. يعني الناس تقول السلام عليكم من تسوي الفيديو، أنا لا بلش يعني مسوي التليفون مراية. انا تليفوني كان احطه قبالي ماكو، واشغله واغسل وجهي واصور وانشر، من اغسل وجهي من هيك ابوع بعيوني، من العب خشمي هم مراية، يعني من زين شوار، وانا ما كان عندي شوارب، بس مسوي مراية، يعني مسوي مراية، حتى اذا هيك امخط هم امخط اشوف التليفون، امخط الدار اشوف خشمي، والمشكلة منه امخط واصوره، لازم اصور وانشره. والثاني مثل ما تشوفون بالسطح. لا احنا ما بدنا نشوفك بالسطح، بدنا نشوفك مثلا بشرم الشيخ. وراي هذا الصحن مال ال satellite. اي، ولابس قمصله انت خضراء، ولازم العصا مال السيلفي كانت بوقتها طاشه. وهسه راح اروح ازين، ويمنا خطار هوسه ومريض وما بيه حيل ومسخين مسخين. والله اللي انا سخنيت منك، سخنيت منك، والمشاهدين كلهم سخنة او منك. oops طبعا رحت زينت وجيت. نعيما، يعني انت كل الهوسه اللي تسويها حتى تقول لك نعيما يابا، نعيما نعيما. دمرتني، فشلتني، عذبتني، قطنتني، خيستني. هو هسه من اشوفك على الفيسبوك شو احط لك اني؟ اخي يسني، مو اعجبني. يعني والله المفروض تحطوا لي اخ يسني. يعني شلون تيجي انزل فيديوهات؟ تحطوا لي مو اعجبني، اخ يسني. والله اقطنني، اجيفني، ازربني، زرباب. لك والله انت زرباب. لك انت زرباب، انت زرباب، والله العظيم زرباب. شو تسوي بروحك الزرباب؟ والله زرباب، انت زرباب. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ طبعا مثل ما تعرفون الدنيا ضوجة والحياة عوجة، فقررت اسوي جولة بهاي الدراجة. فيديوهات القديمة ما تخلص، فيديوهات القديمة وايد، لكن حبيت انه اشارككم هاي الفيديوهات حتى انه اولا انه انتم مثل عائلتي، انه انا ما احب اضم عليكم شيء. وثانيا انه حبيت اوصل رسالة انه كل شخص اول ما يدخل اليوتيوب يدخل بمحتوى يعني امكانيته مو قوية، يكون يعني يدخل وهو امكانيته مو قوية، فلا يستسلم. اللي عنده هدف خليه يستمر عليه. صح انت بالبداية راح يقولوا لك فاشل، بالبداية راح يقولوا لك انه انت مثلا مو خوش، بالبداية راح يعيبون عليك، يقلدون عليك، بس وبمرور الايام تقدر تثبت لهم مثل ما انا سويت. اني مثلا كنت هيك لانه اني ما كانت عندي خبره وما اعرف شنو يوتيوب وما اعرف شنو كاميرا، كنت اصور بالموبايل، كنت وحدي اني امنتج وما حد واقف وياي، وكلها تقلد علي، حتى اقرب الناس الي يقلدون علي. وهسه اني راح اطب لل3 مليون مشترك. فتعلم دائما لا تستسلم. انه شفت هسه انا عرضت لك فيديوهات اللي من كانت قناتي صفر، وانت واحد من الناس هسه اللي قاعد تشوف لي مستحيل تشوف هيك محتوى، بس قلت لك شوي شوي الانسان يتطور. فانت اذا عندك موهبة تقدر تطورها بمرور الايام. هواية وعانيت من اشياء، هواية عانيت من شغلات، وخصوصا انا دخلت بهذا المجال بفترة المراهقه. يعني دخلت بهيك مجال وانا كنت مراهق، يعني كانت تصرفاتي مو ثابته، يعني احب شيء اكره شيء، يعني مرات احتمال انه اتشفص بالحكي، لانه فترة المراهقة الانسان يكون يعني ما يعرف يتصرف اصلا. بس انا ما دا استعر من هاي الشغلات، ما دا استعر من الماضي مالتي، لانه لولا هذا الماضي كان انا ما صرت هيك. okay، لولا اصراري، صح ان الناس قلدت علي وناس حكت علي، بس الحمد لله وشكر هسه اني انسان ناجح. عندي فيديوهات دا توصل للترند العراقي، عندي فيديوهات دا توصل واحد ترند، قناتي طبت 3 مليون مشترك وكله وحدي، وبفضلكم من بعد فضل رب العالمين اكيد. اذا عجبتكم الحلقة وضحكتكم سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. اذا تريدون اسوي لكم جزء ثاني عندي بعد مجموعة فيديوهات، اذا تحبون اسوي لكم رد فعلي على فيديوهات القديمة عادي اسوي لكم، واذا تحبون فيديوهات الرد فعل او ال reaction اللي اسويه على فيديوهات، اذا تحبون اسوي لكم رد فعلي على مثلا اغنية او على مثلا فيديو كليب او مثلا فد شغلات بالمجتمع او فد حاله احكي بيها، اكتبوا لي بالتعليقات حتى اعرف ان انتم شو تريدون واسوي لكم فيديوهات. لا تنسون تشتركون بالقناة حتى يوصلكم كل ما هو جديد وتفعلون الجرس. اول مرة اقولها هاي والله العظيم، بس ما ادري ليش حبيت اقولها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زرباب.